سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وعافيه. معكم هدايه بروبريتير دو لا بوتيك اون لين ايغلانتين ايفنتس المختصه في لا ديكوراسيون ارتيزانال فلورال. كوم بروميو كيما وعدتكم في الصيف ندير لكم اون روبريك تاع لي فيديو توتوريال دي زاكتيفيتي ولا دي تروك دارتيزانال اللي تقدروا ديروهم ولا تتعلموهم بوغ باش تعقبوا الوقت ولا باش تدخلوا فوتر بروبر ارجون بوش ولا باش تونسيو اون بوتيك اون لين تاع لي تروك في مان لو هاند ميد بوركوا با. دونك راح نبدا لكم اون بروميير بلا فابريكاسيون داكسيسوار فيو كو سيتي لو تروك لو بلو دوموندي في مي ريزو سوسيو. راح تلقاوهم كامل في لا بار دانفو. دايوغ هذا سي مون بروبر travail. C'est vrai que je ne suis pas يعني si forte في هذا le truc mais راح نوري لكم كيفاش تقدروا vous démarrer كيفاش comment s'initier لهاد l'activité artisanale. Alors, on commence par le matériel, le matos اللي لازمكم باش تبداو. personnellement نشريه من لا بوتيك ابداع اللي في الفوبور. نخلي لكم اللين تاعها في لا بار دانفو اي سي جو مي ترومب با ام يديروا لا ليفريزون لي 48 ولايه. دونك راح نوري لكم لي تروك بازيك اللي لازمين اللي راهم نيسيسير باش تبداو تخدموا فو بروبر اكسسوار بيان سور. اي بي من بعد نتوما و لو بودجي تاعكم تقدروا فو جيري لي زاشا تاعكم سولون le budget اللي عندكم. Première catégorie وهي les outils. نبدا لكم بهاد لا بانس ديكوبونت. لو بو تاعها تستعملوه باش تقصوا لي فيل ولا لي différents types de fils. Deuxième pince, il y a la pince ronde. Nous pour faire tourner, pour déformer, pour mettre en place tout ce qui est fermoir, anneaux, etc. Bien sûr, qu'il y a d'autres types de les pinces ou les outils, mais c'est principalement هادو. Deuxième catégorie, où il y a les accessoires qui nécessitent cette là, les fermoirs, les anneaux, الحوايج يربطوا بهم و le fil d'acier. راح نهضروا بوكو بلوس عليه اليوم باسكو بروميير تكنيك اللي راح نباسيها لكم سي كومون لوتيليزي. فيه لو دوري لارجونتي اي لو برونز. يبداو نورمالمون من 01 حتى ل 010 مي انا بيرسونيلمون نستعمل من 03 ل 06 كل واحد وفماش تستعملوه. راح نوري لكم فاش تحتاجوه بوتيت ابتي. بيان سور لو شيفر الكبير هو الخشين، لو شيفر صغير هو رقيق، هكذا باش تبداو تولفوا على ce matériel. Troisième catégorie هي تاع les perles ou les cristaux, les perles semi-précieuses, etc. هادو تشريوهم selon budget. إليكم الحرية في le choix تاع les formes ou les couleurs. كاينين les perles هادو يعيطوا لهم les perles en cristal في les merceries باش تعودوا تعرفوا les termes يستعملوهم في السوق. كاين هادو خيوط تاع السمسم الحر ولا les perles الحرين يعيطوا لهم كيما هكا سي des perles de qualité qui brillent. وكاينين d'autres fournitures et d'autres trucs كيما هاد les fleurs pour faire des bridal accessories ولا des trucs هكا de filles d'honneur يستعملوهم beaucoup plus pour ça mais pour mettre en valeur les bijoux تاعكم وباش يجيو les accessoires vous gardez هذوك la touche تاع l'accessoire original اللي ما كانش ما تلقاوهش بارتو. كيفاش نبدا ندير؟ نبدا جو ديسين à peu près la forme تاع l'accessoire اللي حايبه نديرو بلا dimension exacte. Par exemple, si je veux faire un accessoire يجي غير sur le côté, نشوف قداه combien de centimètres يجي ou je dessine selon هذوك les 7 cm. نحكم كاريمون مسطره و je fais 7 cm في الورقه et je dessine à peu près كيف يجي. مش لازم تكونوا شاطرين في الديسان مي جوست باش تعرفوا وين يجيو بلاصه لي بيرل. اي فوالا دونك انا والفت عيني ميزاني دونك جو ديسين بلا ما نقيس. مي نتوما بداو هكذا بوي تحكموا لي بيرل تاعكم فوق لا في بلونش هذيك فو لي ديسبوزي دو بريفيرونس تعملوا في بلونش باش تقدروا ديروا لو شوا تاع لي كولور اليز شغل سا ريست نوتر. تحطوا تنحيوا شوفوا واش يخرج لي كولور اللي يخرجوا مع بعضهم لي كولور اللي يجيو مع لا تونو هذيك اللي راح تخدموا لها لاكسيسوار ولا واش دومونديت لكم لا بيرسون اللي تحتاج هاد لاكسيسوار. بيان سور ابداو ديروا دي اكسيسوار لروحكم ولا بور فو بروبر تونو هكذا باش تولفوا على مانيبيولاسيون تاع هاد لو جور داكسيسوار. و فوالا خذوا وقتكم في هاد ليطاب باسكو هذه هي اللي راح تعطي لو روندو فينال تاع لاكسيسوار كي يجي كي تفضوه كلشي شغل. هذه هي ليطاب اللي راح تبيسيزي لكم كيفاه راح يجي votre accessoire.
Bon, انا هنا رايحه نخدم une petite commande معاكم عليها. je vais faire ce modèle parce que ma cliente a demandé ce modèle. نخدمو que ce soit بال04 ولا 03. بال03 يجي تلق روحو شويه، مي بال04 يجي شاد روحو bien. donc je commence, je dispose mes perles باش نشوف combien de perles نحتاج في هاد لا فورم. لا فورم ايبي دو بلي، حبه قمح، enfin مش حبه قمح، سنبوله، فوالا. Ou de cette façon راح يجي l'accessoire تاعكم presque parfait، مش parfait à 100% parce que la première fois c'est rare وين نجيبوا الحاجه سوا مع كيما حايبينها. فوالا دونك عندنا هاد لا ديمونسيون، نروحوا نحكموا لو فيل داسيي تاعنا ونوري لكم كيفاش اون شوازي لا ديمونسيون اكزاكت باش يجينا الخيط سوا مع لا تاي تاع l'accessoire اللي حايبين. دونك نحكموا لا تاي تاع لي بيرل ونقيسوا على قدها 10 مرات 10 مرات لا ديمونسيون تاع لو فيل. دونك اون ملتيبلي فوا 10، دونك هكا نحكموا 1 2 3 4 5 حتى اون في 10 فوا هكذا. لكن درتيو لو فيل سيري راح يقعد لكم الزايد في لو فيل، تقصوه من بعد ما سان ديرونج با. ولكن درتيوه مرخوف وطويل يجيكم سوا شغل ما يجيكمش قصير ومن بعد توليو تحاولوا كيفاه تلقموا تزيدوا له هكا يجيكم لاكسيسوار مش فريمون مليح ومش بيان فيني. خدمت باللو فيل 04 باي ذا واي، خدمت بال 04 باش يجي لاكسيسوار شاد روحو شويه، باسكو 03 يجي راح يجي رهيف هكا ولازم تحكموه ببليزيور زيبانكل. داكور دونك نبداو نحكم. جو في عقده نخليها هكذا سور كوتي، نويها مليح باش ما تتحليش، ونخليها باش اون فيكس بها لاكسيسوار في شعر، ندخلو فيها ايبانغل بارك باش اون لو فيكس في لي شوفو. ونبداو اون مي لي بيرل تاعنا حبه بحبه. جو فو مونطخ دركا كيفاش كي تصرا لكم وحده كيما هادي، اسيو تعدلوها برك سون ترو لا فورسي سينو يتكسر لكم الخيط. داكوغ ندخلوا لا بروميير بيرل، نبداو من القدام نخرجوا للورا، ومن بعد باش من التحت نخرجوا من اللورا للقدام هكذا باش يجي لو فيل يعدي اللورا ما يعديش القدام. بوي نقلبوها برك و اون كومونس ا فير تورني بالعربيه كيما نقولوا نبرموها. فوالا دونك راني خرجتو من l'autre côté et voilà je fais tourner le truc de cette manière. وهكا نمشي كعبه بكعبه. de temps en temps نشوف مع الديسان تاعي الا كان راني قريبه منه ولا معها. جو سير و جو ديسير selon la mesure تاع الواحد اللي عندي. لكن لقيتو ما يجيش نحاول ليجيرمون هكا بيد خفيفه نحلو ونعاود نربطو باش يجيني سوا. داكور وما ننساش افور يا ميجور نقيس على الديسان اللي عندي. سي بور سا درنا هاد لو ديسان شغل باش نقيسو عليه اشاك فوا ما نحطو اون او دو بيرل باش بور ساسوري باللي رانا في لا ديمونسيون اكزاكت. كيما هادي جاتني بعيده دونك راح نفتحها جو لا ديسير شويه نحلها شويه باش ما تجيش ترو سيري وتجي داخله هكا في لي بيرل الاخرين. دو سيت مانيير لا ونعاود جو فيريفي سوا. Très bien. Donc, on commence de cette manière jusqu'à l'obtention de cette forme. Alors, les accessoires d'Alsam pour le salon, l'Institut de beauté Sena Beauty pour qu'ils jouent avec les coiffures 3D beaucoup plus. Ou voilà, on va vous le lien de la barre d'infos. Sinon, donc on va vous montrer un deuxième type d'accessoire اللي en doré. On va utiliser le fil doré هذا اللي قدامي. رايحه نستعمل 03 باسكو راح نخدم بدي بير اللي يجيو شويه حرشان، دونك ما نحتاجش ان فيل خشين، دونك ان فيل سوبل يجي شاد روحو. remarque de passage les merceries كي تروحوا عندهم ما تقول لهمش فيل داسيي،
باسكو سوفون يقعدوا يشوفوا معايا نقول لهم السلك. دايوغ جو سالو ليكيب ابداع من هذا المنبر. فوالا دونك ندير لا ديمونسيون فوا 10. كي تعودوا توالفوا تخدموا سو جور داكسيسوار او بلا ما تقيسوا تعرفوا لا ديمونسيون تاع لو فيل اللي رايحين تحتاجوها. كيما هنا على بالي نحتاج لا فوا 8 برك، وعلى بالي يقعد لي الزايد باسكو ما رايحاش تدخل وتخرج كيما منهين كيما لي بير الاخرين. دونك عينكم ميزانكم او فور اي ا ميجور. لي بيرل باغ كونطخ يجيو ساهلين على لي كريستو هادوك، تدخلوها دان سول كوتي وتخرجوها دو لوتر و فو فيت تورني هذاك الخيط بور فيكسي لا بيرل. واش هي بور ايكونوميزي الوقت ندخلهم كامل، ندخلهم كاع هكا شغل ونخدم ديريكتومون. بيان سور لي بتي بوبو هادو داخلين في الامبيونس، حاجه ما تجي بالساهل. جو ديتيست لي بتي بوبو. بريف نروح جو نيتواسا ونرجع لكم. جو ناني رجعت. دونك نكملوا ندخلوا لي بير تاعنا هادو لي ديرنيير. اون ريمارك ما درتهاش بكري نسيتها، كي تبداو تحطوا لي بيرل حطوهم ولا بداو تورنيوهم في الميليو تاع لو فيل. دونك بداو من النص. جو بريفير ما تبداوش ما جوغ تبداو هكا ومن بعد كي توالفوا عاده توليو ديروا جهه طويله وجهه قصيره. دونك جهه بازيك وجهه اللي دوروا فيها هكا وتحطوا لي بيرل باغ بيرل ديروها اطول كيما لهنا. لو فيل الفارغ قصير ولو فيل المعمر طويل. مي بور كومونسي بداو نص بنص هكا حتى توالفوا باش ما يجيكمش ديزيكيليبر في الواحد يعود يفضل كم واحد قبل لوطخ. دونك توليو تعاودوا تحلوا الخدمه كامله وتعاودوها زيرو. دونك با لا بين. هكذا اون كونتينيو حتى يفضلنا لاكسيسوار. Je vous passe واحد لاستوس دو باساج. كي نعود هكا ندير في ان طرافاي ريبيتيتيف تاع نقص هكا نقص سون زاري ولا جو في تورني ندور جيساي دابخوندر حاجه حايبه نحفظها. القران، دي كور عندي اكزامان ولا ان ديسكور كيعود عندي ان باساج في لا تيلي ولا في لا راديو ولا اون كونفيرونس هكا عندي مداخله فيها. جيساي دابخوندر باسكو يقول لك لي جيست ريبيتيتيف ستيمول لا كونسونطراسيون ويعاونوا بزاف في الحفيظه. دونك لي دو زونا نضمنهم في زوج. وصلنا دركا لا فان تاع هاد نوتر بتي اكسسوار. لي زيكستريميتي تاع لي فيل اللي قاعدوا ندورهم على بعضهم بور فير ان باش نديروا لو نو هذاك اللي نفيكسيو بيه لاكسسوار في الشعر. يخيف الاكسسوار لارجونتي درناه في الديبي، درك هذا نديروه على الاخر باش يجينا بلو فاسيل. دونك نديروا لو نو تاعنا اون في تورني لو فيل داسي على في لو بو تحتاني. دونك في الاكستريميتي تاع لو نو ندوروه بور بلوكي لاكسسوار. اي فوالا نجيبو باغ لا سويت لا بيس ديكوبون تاعنا اللي وريتها لكم بكري ونقصوا بها هاد لو بو زايد تاع لو فيل. فوالا هادي ما جاتنيش بصاحبي دوبلي، جاتني عنقود عنب. بريف قلت لكم لي شوز من لا بروميير فوا ماشي سوفون يصلحوا ممليه ما يصلحوليش ساعات لا بروميير فوا حتى نقعد نعاود. المهم سي اون كاستيون دو براتيك فيو كو لا كوموند جايه بهاد لا فورم. شوفوا هاد لي دو كيف راهم ريوسي. اي عم بكم لا فوتوين سي كو خدمت لو تروك بلا ما جو فيريفي مع لو ديسان. دونك اسيي و تفيريفيو فور يا مزور مع لو تروك باش يجيكم قد ما تجيش كيما هادي. بون سي il est beau شويه لو موديل ça passe mais c'est pas sur mesure كيما لا كوموند. فوالا مي شيرز ابوني هادو هما لي بيبي ستيبس تاع لا فابريكاسيون داكسيسوار. روحوا بشويه ما تقلقوش من لا بارتي براتيك باردون باسكو هي سي سكي اسور لا بون فينيسيون. نخلي لكم هكا كلكوز اكسسوار خدمتهم ريسامون. Consultez mes réseaux pour plus de modèles, plus d'idées, plus d'inspiration ou la plus d'informations. تلقاو لي لين تحتها في la barre d'infos. تاني تحبوا d'autres sujets ou d'autres trucs ou d'autres